مرحبا، معكم توني، واليوم رح نحكي عن Instax. اليوم رح نحكي عن ال Instax cameras. رح يكون عندنا اثنين option ل different sizes، اللي هن large format وال small formats او الميني. ورح يكون كمان عندنا رح نحكي عن ال Instax Share briefly. رح نبلش بالاول ب overview. رح نبلش بال Instax 200 اللي هي بالمبدا المفضلة عندي بين هول الثلاثه. ال Instax 200 عبارة عن point and shoot camera، يعني ما في عندك كتير option تتحكم، لا عندك ISO ولا aperture ولا shutter speed ولا شيء من هول. You point and you take the picture، تك. شو عندنا on the side؟ عندنا شوية options صغيرة اللي هن small screen تتفرجيك رقم الفيلم. هيدول الفلوم اللي بيركبوا بهول الكاميرات بيساعوا تقريبا بالمبدا 10 صور، كل فيلم بيطلع لك 10 صور. so وقتها تحط الفيلم on and you turn it on بيطلع عندك رقم الفيلم، يعني ببلش من 10 9 8 ليخلص الفيلم. عندك بعدين ال on off button، تكبسها بيطلع ال zoom لبرا. ثالث كبسة اللي هي distancing، يعني اذا عم بتصور شيء بين التسع، اقرب ال focus point هي 90 سم، اقرب شيء فيك تصوره. so اول شيء بتكبسها بين ال 90 و 3 امتار، اذا شيء من 3 امتار وابعد بتكبسها مرة ثانية بيروح ال arrow من فوق مثل ما شايفين. عندك two options، يا 0.9 متر ل 3 متر، و 3 متر لل infinite. بيرجع عندك شيء اسمه L N D اللي هن lighten، normal or dark، يعني اذا عم بتصور شيء، هول الكاميرات بالمبدا بفتحوا الصورة أكثر مما هي، they overexpose the images، which is part of هيدا ال Lomo أو ال Instax أو هيدا style photography شوي. So إذا عم بتصور شيء بالليل بتحطها to lighten، بتفتح شوي، والعكس إذا عم بتصور شيء بالشمس you darken the image a bit more. وآخر شيء عنا إياه هو the flash, you trigger it on or off. بهالبساطة. هيدي الكاميرا بتاخد بالمبدأ 4 double A batteries، very easy، يعني اذا on the go. اذا بدك تحط الفيلم on the back في إلها كبسة بتفتحها and you load the film. بدك تنتبه بس انه في هيدا الشيء الاصفر اللي فوق، وعلى الفيلم رح نشوفه بال Instax Mini، you match it، بتحط الفيلم وبتسكر. هلا كمان رح تنتبه لشغلة، انه وقت تحط الفيلم واول صوره بتاخدها رح يطلع عندك شقفة سوداء بلاستيك، هي part of the film، رح نشوفها هلا بال Instax Mini. بس تصور اول صورة بتطلع بتشيلها وبتكبها، ببين عندك الرقم 10، so بتبلش تاخد 10 9 8 and so on. هيدي بخصوص ال Instax 200. بتسكر، هلا عندي انا بتسكر نص لانه حضرة ابني ماكس شبقها بالحيط، بس it works still as it should. تاني شيء رح نحكي عنه هي ال Instax Mini. ال Instax Mini هي similar لهديك، الفرق هي بالحجم. قبل ما احكي عنها رح فرجيكم الفرق بال sizes. For example هيدي ال Instax 200 وهيدي ال Instax Mini. اذا بتشوفوا الطول تقريبا نفس الشيء، بتفرق تقريبا ال double، يعني تقريبا double images هذا الشكل. ال Instax Mini كمان very simple camera. عندك هون نفس ال system on off button، عندك small screen، وعندك هول small options اللي هن self timer، وعندك اذا عم بتصور فلاش او بورتريت او infinite مثل هديك، واخر شيء عندك ال lighten or darken، نفس ال system مثل الثاني. كيف بتدور على الشكل، you click على ال on off button وبتطلع وبتضوي. عندها هيدي الاضاءة. هيدا الموديل شوي قديم، هلا صار في موديلات اجدد منه. so عنده هيدا ال system الاضويه بفرجيك اذا عم تعمل self timer، وبيعطيك هيك شوية اجواء. الفرق بين هاي وهديك هن ال Instax 200 بالمبدا بتصور originally landscape، يعني بالعرض، بينما بتلاحظ لها انه هيدا البار بيجي بميل لتحت، so landscape، this is the format. وال Instax Mini بتصور بالطول. هلا هي انا مصورها بالعرض، مش اشكال، بس هي بالطول in general. رح فرجيكم how to load a film and how to take a shot. هون الفرق انه this one فيها tripod mount عكس the big one ما فيها، وهيدي بتاخد بطاريات differently اللي هن CR plus CR2 اللي هن على هالشكل، هول small and thick ones، بتسكر على الشكل. How to load the film، بتسكرها بالاول، عندها tab صغيرة من ميلة ورا، هذا شيء you click it and you open it، عم تفتحها على الشكل. هيدا فيها فيلم already خالص على الشكل بيجي، رح نحط فيها فيلم جديد just to test it. I still have a couple of those Fujis. بس هول الكاميرات كمان مثل the big ones، كل فيلم بيسيع تقريبا up to، مش up to، 10 صور على التحديد. بتفتحها مثل ما شايفين، في عندك sign اصفر وعندك نفس ال sign هون اصفر على الشكل، بتحطها على الشكل and you close it, you open it and then تاخد الصورة. Basically عندك هالكبسة لفوق، رح اخد صورة لإلي على الشكل. Okay، مثل ما لاحظتوا، مثل ما قلت لكم قبل شوي، اول صورة رح تطلع مش صورة، رح تطلع عبارة عن شقفة من الفيلم اللي اخذناه. هلا انا I'll have to كمان هيدي واصلة على ايدين ابني، و for some reason وقتها تفتح ال lens هيدي مش عم تفتح، so I have to لازم القطها بايدي ابرمها ما تطلع صورتي سودا. So رح اتذكر اعمل هيدا الشيء على الشكل. لحظة تنشوف على الشكل and smile. Okay، تطلع على الشكل. One of the recommendation اللي بتسمعوها على طول انه تعمل لها تهويلها. Not recommended at all. It doesn't help، ما بتفيد بشيء. هي المبدا انه ال chemicals هلا they are بينكسروا فيها وببلشوا to develop وبيوقفوا، وفيها fixer منها وفيها. مثل ما تشوف عادة ممكن تاخذ هي دقيقتين لثلاث دقائق. رح حطها ونسرعها شوي تشوفوا how it's developing. يعني اخذتوا فكرة عنها كيف تشتغل. Actually هي بعد بتاخد شوية وقت تا يغمقوا الالوان ويثبتوا اكثر. هاي بخصوص ال Instax Mini. بعد في بون صغير رح احكي عن ال Instax Share. شو هو ال Instax Share؟ هي منا كاميرا بكل بساطة. هي كمان رح نبلش تاخد بطاريات CR2 مثل ال Instax Mini 2. هيدي عبارة عن printer لل Instax movie، يعني بتجيب الفيلم اللي حطيناه بهديك نفسه بتحطه هون. بس ال special thing about هيدا الشيء انه you connect it to your mobile، وفيك تطبع تصور على الموبايل و you send من الموبايل تبعولك على هاي and you print صور الموبايل. نفس ال format اللي بيطلع لك اياه، هو بيطلع لك ال format الصغير على الشكل، نفس الفيلم يعني. بس حبيت to include it. This is very practical، بتاخدها معك رايح camping wherever، مطرح ما رايح، يعني بتصور صور موبايل اذا بدك to share them directly، او حتى some of the cameras يعني you can print them directly وتعطيه للشخص اللي مصوره. Anyways، اليوم كان سريعة، هذا كل شيء لليوم. Please تذكروا to like, share and subscribe. إذا عندكم any questions, please mention them in the comment down below، و see you next time. Cheers.